محمد محمد. شو في؟ ماما اجيتك بتحدي جديد. جاهز تلعب انا وياك سوا؟ جاهز. شو هو يا حضرتك التحدي؟ شو هو؟ حزير. إيه. تحدي الكرتونة. جبت لك هي الكرتونة وفتحت لك اياها من الطرفين، شايف؟ من هون ومن هون، وبدي احط لك بقلب منها شيء، ماشي؟ وانت بدك تحذر شو في بقلب منها، اتفقنا؟ اتفقنا. جاهز؟ جاهز. يلا، 1 2 3. واول تحدي guys هو هذا اللعبة الروبيك، تمام؟ رح احط له اياه لمحمد ورح نشوف اذا بيحزر شو هو ولا لا. يلا يلا محمد، جاهز لاول تحدي؟ جاهز. هلا نحن حطينا الكرتون هون قدامه، تمام؟ ليك انت شو قصير وهي هون. وحط الفرودة شاتو المسدسات، تمام؟ فانا رح احط لك اول شيء، يلا افتل وشك. شوفوا شو جبت له هذا، تمام؟ هو كتير بيحبه وكتير بيستعمله. يلا لنحطه. يلا افتل وشك محمد، جاهز؟ جاهز. يلا حط ايديك، اصحك شي يعضك ها؟ لا يلا عم بمزح معك، ما في شي بيعض. شو؟ زرت. عن جد؟ ايه. دغري عرفت؟ ايه. معقولة من أول مرة؟ كثير سهلة. يمكن أنا مسهلتها ما؟ كتير. طيب شو حاطة؟ الروبي. برافو والله، ايه والله صح. طيب يلا ماشي الحال، هلا رح نبلش بالصعب، أو مو دغري صعب، رح نبلش شوي شوي، وآخر شي رح أحط لك شي صعب ما رح تتوقعه. جاهز؟ جاهز. يلا. وتاني تحدي guys هو هذا التليفون. شوفوا هذا التليفون، أنا هذا أول تليفون اشتريته بسوريا، تمام؟ فمخليته معي ذكرى. فهلا رح احط له اياه، هو كل فترة وفترة بيشوفه بقلب السلة وبيطالعه وبيحركش وبيلعب فيه، بيرجع بعدين بيلحشه. رح نشوف إذا هو متذكر ورح يعرفه دغري ولا لا. يلا معي نشوف. شوفوا guys، جبت هذا اللي قلت لكم عليه، تمام؟ يلا رح نحطه ونشوف إذا رح يحزر ولا لا. يلا محمد، جاهز؟ جاهز. يلا جرب. 1 2 3. شو؟ ما بعرف، انت بدك تقلي شو هذا؟ في زر هون. ايه في زر. ايه. حزرت. شو هو؟ تليفون. طيب تليفون مين؟ ما بصير، شفته. كان لازم تحزر تليفون مين ها؟ تليفون مين ها؟ هذا تليفون ماما، أول تليفون تبعي لما اشتريت داخل سوريا. ايه صح، ونحن مخلينه مشان الذكرى. طبعا نحن قبل منه كنا شارين نوكيا وتبعية الزرار، بس أول واحد لمس هو هذا، هو التليفون. يلا ماشي الحال، جاهز للي بعده؟ جاهز. يلا. ثالث تحدي guys هن هدول الالعاب. محمد كان بده كتير منهم، عم يقول لي انه اشتري لي منهم. هن هدول بحطوهم، مو العاب يا ربي، هن هدول زينه، بحطوهم للمسكليت، للدالوب المسكليت، تمام؟ بحطوهم. فانا اشتريت لهم منه، هلا رح يحزر اذا بيعرفهم ولا لا، ومنه كمان هن مفاجاه لإله، لانه كتير كان عم يستنى اني اشتري له منه، وانا هلا اشتريت له منه، ورح نجرب كمان نشوف اذا حيحزر ولا لا. وهلا وصلنا لثالث شيء، هن هدول اللي حكيت لكم عنه. ليك محمد، انت مره كان بدك شغلات تشتريهم، تمام؟ وقلت لي اشتري لي اياهم، وانا هلا اشتريت لك اياهم، يعني هن المفاجاه لإلك، وكمان بنفس الوقت مشان تعرف شو موجود رح احط لك اياهم، تمام؟ نشوف اذا رح تحزرهم ولا لا. يلا جاهز محمد؟ جاهز. يلا شوف لنشوف. حط ايديك، 1 2 3. شو هدلون؟ أنا شو هدلون؟ ما بعرف أنا، أنت قلي. شو حاسس أنت؟ مثل شو مثلا هدلونة؟ هدلونة عرفت. شو؟ لا لا تقلي. عن جد. عن جد عرفت؟ ايه. لا مو معقولة، يعني شو هذا كله أنت عم تعرفه؟ ليه؟ ايه؟ هاي تبع البسكليتات بحطوا هي. لك والله صح، اشتريت لك اياهم. Yes. يلا هلا بس نركبهم للمسكليتة بنصور فيديو بنرجيهم اياه لرفقاتك، تمام؟ تمام. يلا خلينا نشوف الشغلة الرابعة. ورابع شي guys هو هي الساعة المنبه، هي نحن كنا لاحشينها ما عم نستعملها نهائيا، تمام؟ فيعني هو صار له زمان ما شافها وما بيعرف شو هي، فرح نشوف إذا رح يعرف ولا لا. يلا لنشوف. هلا وصلنا لعند هي، انا مثل ما حكيت لكم نحن ما بنستعملها ولا حكينا، بل نشوف محمد اذا رح يعرفها ولا لا. يلا لنحطها. شوفوا لي ما احلاها على هالوقفه ما شاء الله. يلا محمد جاهز؟ جاهز. يلا فتل وشك. 1 2 3 يلا. شو رح تحزر ولا لا؟ في هون دويرة. ارجيني. ايه صح، في دويرة. تنتين. تنتين. عن جد؟ في كأنه مكان بطارية. صح مبلا في مكان للبطارية. شو يعني تتحرك؟ وين اللي عم تتحرك؟ اي والله صح، هذا مثل كأنه زر ما عم يطفي ويشعل، يطفي ويشعل. شو؟ عرفت. شو هي؟ ساعة. يا الله دخيلك، معقولة كلهم عم تعرفها؟ كثير سهلة. عن جد؟ كثير سهلة. لهالدرجة أنا ما بعرف؟ يا الله دخيلك. طيب يلا ماشي الحال، هلا هذا الشيء مستحيل إنه تعرفه. طيب. وخامس شيء هي هذا العلبة على شكل قلب، هي للمجوهرات، تمام؟ فلح احط لها، رح شوفوا رح يعرف إنه هي هيك شيء ولا لا. يلا لنجرب نشوف. و guys هلا انا متاكدة انه ما رح يعرف، لانه هذا الشيء بخصني انا الي، يعني ما بخصه له. هدلين كان بجوز هو بخصه او مثلا بيشوفهم من هيك بقى رح يعرف، بس هذا بظن انه ما رح يحزر شو هو. يلا حطينا. يلا محمد حطيت لك اياه، يلا فتل وشك. 1 2 3. اصحك يعضك. لا يلا ما بيعض. في 3 أشياء، هي وهي وهي. ايه بس هن كلهم خلص بقطعة واحدة. وهي بتنحط داخل هي. ايه صح. بتنفتح بالسكر. عرفت. لا. والله. أمانة؟ ايه. لا والله مو معقول. عرفت. شو هي؟ هاي تبع الخاتم. يا الله. أمبلا صح. لك حتى أغراضي أنا عرفانة. أنا أصلا داخل البيت كل شي بعرفه. يا الله دخيلة. محمود أنت كيف عرفت إنه هي تبعت الخاتم العلبة؟ لأنه أنا كثير بحبه كثير كثير. يا عمري أنا لك، وأنا بحبك وبموت فيك كمان. أنا هي أول ما لمستها ما عرفت تبع الخاتم. عن جد؟ بعدين لما فتحتها إيه؟ هيك ما عرفت، فجأة عرفت. يعني بالأول شو فكرتها طيب؟ هيك صرت عادي. طيب يلا ماشي الحال، يلا جاهز للي بعدها؟ جاهز. يلا جاهز لآخر شيء؟ جاهز. لنشوف، هي عن جد صعبة يعني ما رح تحزرها. طيب. واخر شيء guys هو هذا، حطيت له طحين بالصحن، تمام؟ رح نشوف اذا هو رح يعرف انه هذا طحين ولا لا، او رح يفكره ملح ولا رح يفكره سكر ولا شو رح يفكره. يلا لنجرب. وهلا guys وصلنا لاخر شيء، هذا هو، لنشوف اذا رح يعرف ولا لا. يلا نحطه. يلا محمد جاهز؟ يلا فتل وشك. 1 2 3. شو؟ شو هي؟ في شغلة يقرفت؟ مثل الرمل. يقرفت؟ لا مو رمل. إيه، بعدين قرفت. طيب يلا ارجع جرب شوف. شو؟ عم بعزقت. عم تنمعس معك؟ لا رح تلعب فيها شوي تاينة. في صحن. ايه صح. لا بس في شيء. شو هو الشيء؟ ما رمل غيره. رمل. لا. شو؟ سكر. لا مو سكر. ملح. لا مو ملح، معك صفي وحدة بس، إذا حزرتها بتكون ربحتهم كلياتهم، وإذا ما حزرتها خلص بكون خسرت. آخر احتمال. شو؟ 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 لقيت لقيت. شو هو؟ طحين. لك برافو والله صح. صح هو طحين، شايفين؟ شو حلو التحدي محمد؟ يلا ما بيأثر، عن جد؟ حبيتها؟ طيب يلا لهون بيكون خلص فيديو اليوم. شو بدنا نقول لهم؟ لا تنسونا من شو؟ like. وشو كمان؟ اشتراك. وشو كمان؟ كومنتات وتعليق. وشو كمان؟ والشيرات. وابعتوا الفيديوهات كلها لرفقاتكم ولكل الناس اللي بتحبوها. ومع السلامة. وي.